الا كنتي محبي القهوة هاد الوصفة اكيد غادي تعجبك، احتفظوا بها من بعد. هي ganache chocolat ديال كافي، كتجي لذيذة، خدموها les cupcakes، les macarons، اي حاجة بغيتو كتجي رائعة فيها. 340 غرام ديال الشكلاط، ضفت ليها 2 غرام ديال الكافي، وضفت ليها 50 غرام في الاول ديال الكريمة، ذوبتهم كيف كتشوفوا، ومن بعد ما دابو ضفت ليهم 110 غرام ديال الكريمة، وخليتهم تقريبا انا واحد 8 ديال السوايع. قداش ما خليتوه غيكون افضل. انا القوام ديالها كيجي ثقيل، هذه كنخدمها اكثرية في ال macarons، كتجي رائعة بشهادة الجميع، المذاق ديالها بوحدو وكيجي القوام ديالها متماسك بزاف. بطبيعة الحال الا بغيتو تخففوها فممكن انكم تنقصوا يعني تزيدوا من كمية الكريمة بواحد 30 غرام، ولا تنقصوا من كمية الشكلاط بواحد 30 غرام، وغادي يبقى القوام ايضا زوين. ولكن بالنسبة ليا هذه هي الافضل، كتجي رائعة والمذاق ديالها لذيذ. خليوها مسجله عندكم.